السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون الامور ديالكم مزيانه. خوتي، اليوم غادي نغسلوا واحد الفراش ديال الطوموبيل، ديال يعني la moquette ديال الشيفور واللي كيجي حداه. هو هذا كيجي بهذه الطريقة هكا. شوفوا، هذا ديال اللي كيكون حدا الشيفور، اللي كيكون ديال الشيفور. غسلنا، راه حيدته وغسلتهم بهذه الطريقة هذه. غنوريكم كنغسلهم بهذه الطريقة هذه. هو هذا، يعني كنحط الكروسه من اللور، على حقاش عندي فيه l'éponge هنايا، l'éponge بزاف في هذا اللور، وما بغيتش l'éponge باش يوصلوا الماء. وعندي هنا l'agar، كنحاول كنحطو هنايا بحال هكا، هذا الشكل هذا. كنديرو هاد الكروسه هنايا باش الماء ما كيوصلش لينا l'éponge، علاش؟ باش ينشف. راه شحال خصك. المهم هي هذيك، كنضربو الماء من القدام، خصنا نقيو مزيان. المهم هاد الحواشي هادو، فاش كاين هاد الشيء هذا، نضربو ليهم شي شوية ديال ال produit باش داكشي كيطلع مزيان ونقي على حقو لطريقو، باش مولاهم يعجبوه. صراحة مولاهم الله يعمرها دار، دائما كيجي عندنا، يعني client كما كنقولوا، زبون. كلمة client ما مزياناش بنادم يبقى يقولها. المهم نضربو شوية produit مزيان هاد الحواشي هادو. اهم حاجة عندنا هي هاد l'éponge هذا ما يوصلوش الماء، علاش؟ شنو جاي نشفو لينا، نصدقو في ما هي وما لونه. ودابا اخوتي كما كتشوفوا حنا نقيناه مزيان، داكشي ناضي، داك الغيس وداك التراب وداكشي اللي كان لاصق، داك لوسخ مشى. هذا غير شي شوية ديال l'éponge. عندي هاد التقابي هادو، كاينه هاد التقبه هادي وهادي. المهم كاينين شي تقابي بحال هادي كيدخلوا الماء. هي وحده ما كتبانش، ها هي، يعني دخلوا الماء شي شوية، دوزو شوية ديال الماء l'éponge، بالحق ماشي مشكل، ما دازش بزاف، يعني داكشي راه مزيان. ايوا هي هاديك، غنضربو له شي شوية د الريح وغندوزو له هاد البياسات حتى هما، حنا نتهلاو فيه. السلام عليكم، هادشي اللي كاين، نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كملوا معنا الفيديو تشوفوا التفاصيل، وغنوريكم الطرف الاخر ديال هاد الموكيت هذا. نمشيو نشوفو دابا الطرف الاخر، هو هذا ديال الشيفور. داكشي راه نقي ناضي، حتى هو دخل ليا شي شوية ديال الماء من هاد التقابي هادو، يعني التقابي هادو هما اللي دخلوا شي شوية ديال الماء. بالحق ماشي مشكل، كاينه واحد اللعيبة هنا، واحد الكولا كتخليش الماء يدوز بزاف من البلايص هادو، يعني داكشي مزيان. البليزه حتى هي صبناها، حويجات. السلام عليكم.